نحن عايشين بالدمار، كنا عم ننقصف 100 قصفة وكل يوم 100 طيارة عم تجينا، ما حدا دريان فينا شو صاير. تعالوا شوفوا سكنتنا العدمانة، ليك هون ساكنين، مي ما عنا، كهرباء ما بتجينا. أكثر من هيك لك شعروا فينا بس يا عالم، يا الكرة الأرضية شعروا فينا، يا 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 أمريكان، لك يا دول العالم، يا فرنسا، يا ألمانيا، شعروا فينا شو عم يصير فينا نحن هون. 10 أطفال عايشين ببيت غير صالح للسكن. هذا بيت سكن، تفرجوا عليه، أنا بحكي الحقيقة، ما بحكي التمثيل ولا شيء، بس شعروا فينا يا دول العالم. بس لا تمحي يا خصمك الله. والله لا ننشرها. والله لا تنشرها.